والسلام عليكم ورحمة الله، ومسا مسا للناس الكويسة، ومسا مسا للناس العسل الحلوة. نرجع وياكم Planet Coaster. طبعا الحبيب هني والله جتني خطة خرافية الصراحة، بس لازم نزين شوي. ما عندي شيء، ما عندي شيء. شوفوا المكان، مكان كئيب ترى، مكان يجيب نفسية. Land surface position snap، خلينا نحط shear هني اليبل شوي. انا هالي مدني. شوف حبه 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 حبه. زين نسوي الطريقة هاي حبة حبة، وبعدين شو نسوي؟ Select multiple، duplicate. حبيب حبيب ننزلهم. زين نسويهم متساويين، نجيب multiple multiple duplicate. هذا بعد على الطلعة، وننزلهم هني. بعد بحط واحد واحد يعني ولا شو؟ ماشي شغل. زين استوى عندنا شوي منظر من هني. انا حاط المنظر من هني على فكرة، ابى هني شارع خرافي. بس لحظة، هني في محلات، اخبار محلات او اخبارهم طيبة، المحلات ما عليكم امورهم طيبة وبخير. بس هني ابى النهر امده اليوم، امد النهر smooth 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 flat foundation. نبى هذا خيبة مش كبره. نبى نمد النهر شوية اليوم، لأن بنسوي اليوم نهر ونسوي شيء جديد. فسخت الأساسات، نبى نهر شوي مثل على قولتهم عشوائي شوي، بس من صوب واحد. صوب الثاني بيستوي فيه نفخ ترى، صوب الثاني بيستوي نفخ. خلينا محترمين. نهار لين هني لين ندف. طبعا ما يالس اطالع، يالس احاول اسوي نفسي عمي على اساس اني ما اشوف، على اساس اني قاعد اسوي نهر عشوائي. هي وها كله انا عدلته قبل ترى. ايوه هني طريقة هاي. شوف شكل النهر. ايوه ما في نهر سيدة في العالم، ما في نهر. شو اسمه نصغره شوي، لا مش الكثر. نطلع منه تفرع هني، نسوي channel يعني. يوه شوفوا ال channel هذا لازم يكون قريب اساس يضبط، او اني بسويه من فوق يعني. ها هني لين الوسط. بنسوي هني ها في المستقبل الخطة مالته بحيرة هني. ليش في المستقبل؟ الحين هاي بحيرة المستقبلية. عندنا لعبة مائية، عندنا شيء هني خلاص تقرر يعني، تقرر الألعاب المائية هنا. نعم النهر إلى هنا، النهر موية يعني. زين مشكلة ما أقدر أمد لين، أقدر أو إنه جاي من آخر شيء من هني على أساس يعني مجرى النهر الأساسي. لازم شوي هذا هذا شو السالفة هني؟ To my money I don't have hunger thirst energy toilet. جواعة هاي خلنا نحطي لهم وايد جواعة. دكاكين غير الدكاكين، المشكلة شغالة الحين بعد ما ابى اني اجيب العيد. زين بما ان نحن اصلا سايرين هني بني vendor، ما تدري have vendor. Okay بني بكم vendor مو مشكلة. موظفين vendor. شوفوا اللعبة فيها وايد شغلات ترى، فاذا بنقعد staff hire staff vendor 1 2 3. بنهد كمية winders. هاي تقريبا 8 اظني. هني بعد تقريبا 6. خلهم يشتغلون زين، على اساس يشتغلون. نبى ATM هني بعد جنب هاي، شو رايكم؟ ليش بالطريقة هاي؟ مش عاجبني وضعه والله. انزين ATM 6 is not accessible from the park entrance. ليش؟ ليش pause؟ ندخل نحن هني كامل في 2 ATMs حطينا صح؟ ما حطينا 2 ATMs الحين والله نسيت، بس المفروض ان ال ATM يكون على مدخل الحديقة. بكتب reported robbed، كان robbed بنحطي، ما عليه بنحطي security. عندي زحمة في الحديقة وما عندي أزمة ميزانية، فخلنا نسوي زحمة زيادة. لحظة لحظة، نسوي موظفين أظن أكثر عن زوار الحين يا جماعة. شو security؟ لماذا؟ ليش التهور؟ أيوة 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 كده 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 بقى ونصير فيه. شوفوا الزحمة على اللعبة. زين خلنا نصير level. وشو احط فوق ال level؟ طبعا هني بيكون في نفق رايحة. Paths لا terrain سويهم هني نفس المستوى. هذا ال level مالنا، بس بيدوخون، بتكون لعبة غثيثة، بتكون وايد غثيثة اللي هني. تذكرون يوم سويناها مرة؟ أول يوم سويت القناة سويت Planet Coaster، بس الحين عندنا vintage في العاب جديدة وفي هذا وفي ذاك، فكنت اسوي نسخة حليوتي جديدة. بنسوي لنا والله للحين احلى tall terrain عندي Cities Skylines، لا زلت. ايوه تعال ما okay، بس خلنا شوي نسوي فيه تدرجات. هذا مش ايوه، خلنا نسوي يبل، احس انه يبل يعني. يبالي اسوي كهف واحط بالكهف لعبة، تصدقون؟ والله يكون مشروع ناجح. كهف وفي لعبة ودنيا بيكون شيء الصراحة. Okay الحين هذا ما ظني يشتري على الشارع الصراحة، خلنا نجرب. إذا نسوي بالطريقة هاي. اوف من اللي بيقطع المسافة هاي؟ يا حبيبي أطول درج في العالم هذا. والله أنا أطول درج في العالم أظني هذا. أطول درج في العالم. شو السالفة؟ أنا ليس بالدرجة هالطول يا جماعة. يعني مش وقته صح؟ لحظة خلينا نسوي شارع يلف. لحظة لحظة لحظة، دام ان الشارع هناك يلف ليش ما اسوي؟ يلا نسوي الازعاج يلف عقب يدخل. والله مشروع، شوفوا مشروع، بس والله انه دري مرعب. تعرفون شو مرعب؟ بس لحظة لحظة، train خلنا نصغر الفرشة لحظة. نفترض ان ال level هذا و level ضخم، مو مشكلة، خلي الشجر براية الحين. لان هذا overkill، والله يبغانا نلف على هذا بعد شي، نزيد الرعب في اللعبة والله. في شيء مضبوط هني. It's all about excitement. تعرفون شو؟ ما في بالمنتظم ترى 100%. في حياتكم شفت في بالمنتظم 100%؟ لحظة، هني بيكون في كهف صح؟ شوف اللي اسوي له ال level هذا لمس شي شغلات طالع. والله ما اعرف، يا انه مشروع فاشل افشل ما يكون ولا انجح ما يكون. انتوا اكتبوا لي بال comment تحت شو المشروع هذا يا حبيبي. حبيبي يا ربع، شو هذا؟ هو لا يا جماعة لازم تكتبوا لي في ال comment شو رايكم في الدرجة هذا؟ هل مشروع فاشل لأنه مشروع ناجح؟ ترى واحد من الاثنين، أنا ما أعرف صراحة، لكن عندكم ال comment اكتبوا انتم. خي بخاطري اشوف الناس تمشي اليوم فوق، خاطري والله بيكون party. تعرف شو party؟ اوف ناس تمشي كل هالمسافة بتعيس. شوفوا خلينا نسوي شوي أرض هني تلاقى مع هاي. لحظة، أيوه نسوي بالطريقة هاي. لحظة أسوي لكم شوي تضاريس مميزة، وأسوي هني لين تحت أنك تحس اللي يدخل أصلا هذا ال level مجموعة كهوف، لأنه باكر يوم نسوي فيه كهف هاي مد شيء من الواقعية. شوفوا أنه أصلا في كهوف. أظني يبالي حصى بعد شوي شغلات، يبالي حصى والله تصدقون. لا حصى مش هني بيني أبدا، بس هذا معناه نقدر نزيد السطح هني، نزيد المساحة هني، نسوي ألعاب على راحتنا. هذا أظني أطول درجة لعبة. شوفوا يو، هنا تولد الأساطير يا جماعة، هنا تولد الأساطير. شوف شوف لا شيء الصراحة طلع شيء، أنا أشوفه شيء يعني صراحة، أنتوا شوفوا إذا إيه استهبل هذا. لا turn to service هذا غلطت النقطة اللي سويت عليها flat، أنا عرفته هيك والله مصيدة. لحظة okay الحين سيدة. بس بعد بطول الدري وايد بالطريقة هاي صدق. لحظة flatten to surface مش بالطريقة هاي، بيكون شيء فاشل. بس لحظة wait. مش هني، نبغى هني، نبغى هني نسوي ونجيب flatten to surface، نرفعه بطريقة يكون متساوي. Okay نوعا ما غير متساوي. اكره الدائرة هاي انا ترى. Okay الحين okay هذا خله عيبني هذا. لحظة احس شيء عشوائي طلع. شوفه ايوه. اوب طلعت بصوت ثاني. شي بالطريقة هاي كيف واقف ما اعرف، بس بالطريقة هاي. ايه وين ادري يا حبيبي اختفى. لحظة terrain smooth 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 smooth. هذا terrain الحين خلنا نسوي له سموث كامل. لا اللي فوق لا، هذا خله ما سموث، محتاجينه نفس ما هو. شوفوا كيف مايل، ما اعرف كيف اذا بينحط عليه السامان الصراحة صراحة صراحة ما اعرف، بس بينحط ان شاء الله، بينحط. اظن الالعاب بشكل عام بتنحط ما يخاف عليها. الحين بنحطينا لعبة طويلة، نبغى لعبة يعني طويلة مليون متر. ترى هني بعد يزيد الفير ويزيد كل شيء. وين مليون متر هاي؟ شيء نفس هذا. ايوه ابغى اجيب لهم رعب او هذا. والله ما ظني بيستانسون يا جماعة، والله ما ظني بيستانسون. ايش ابو اشتراك ده؟ افا عقب كل هالتعب هذا تقولي ما يستوي؟ والله صحيح الصراحة. هذا مش هذا، لا شكله Sky Watcher هو احسن شيء صدق يعني. Sky Watcher، Sky Watcher من رجال. شو ليش obstructed؟ خاطري اعرف. لو اجيبه هني شوف شوف لين هذا الارتفاع ما يقول لا. شوفوا هني طلعت لنا مشكلة صغيرة نحن، بس wait بنحلها. نبى flatten to foundation. Okay هذا خلينا اسمه هو، ونطلع وين ال ride مالي؟ وين Sky Watcher؟ ها هو هني ما يستوي. Something wrong with this place. زعلني والله، زعلني والله، زعلني. What is this؟ انزين ممكن نسوي هني عادي ترى مش قضية. وهذا سموذ هني بنزل شارع هني ترى، بسوي شارع من هني خط من برا بعد، لا الا يكون مرعب، الا اليوم اسوي مرعب. أسوأ أكثر من هالمسافة أظني ما يطلع. This is the issue فقط. بحطيه وين؟ شوفوا الفيرة. وين نحطي بابا؟ Okay okay okay، exit صوب الثاني، connect path. ايوه ما في، تطلعون من وين؟ هني تتون توقفون طابور في المكان المرعب هذا على الزاوية مرة. تعالوا ايوه بالضبط كده. زين يبغانا شوارع والله، نبي بالعيد انا بلعب هاي والله لا اجيب العيد. هذا هني هني وصول، هذا ابغى يلف حول المكان الان، مش هذا يلف حول المكان، لازم نسوي لهم شو؟ يا حبيبي ما في safety بعد، خله بدون safety، خله المشي بروحه مرعب، خله عندك test، خلنا نركبه. يا حبيبي يا حبيبي يا حبيبي، مش هاي الكاميرا، لا ابغى هاي. يا حبيبي المسافة اللي نطلعها، هو المسافة اللي نطلعها. يا حبيبي شوف الحديقة من تحت، أطول درجة لعبة ما فيها ألعاب صراحة شيء. الحين خبروني لو انتم الحين على اللعبة هاي شو بيكون احساسكم؟ والله اكتبوا لي في ال comment، ابي اعرف بتركبون اللعبة اصلا؟ صدق بتركبون اللعبة بالمنظر؟ ها شو باب مفتوح؟ باب اللعبة؟ انا قلت ما عندي safety، لا مش باب اللعبة مفتوح الحمد لله. قلت ما عندي safety بس مش كذي يعني. شوف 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 شوف. يا حبيبي يا حبيبي على الدري هذا. منو بيمشي لهني؟ خبروني منو بيمشي؟ ما في مواصلات بعد في اللعبة، لا ولا في؟ الحين تطالعون العالم بعدين. هاي ما ينزل مرة واحدة، بس المنظر بحد ذاته من تستوي الحديقة كامل بيكون شيء خرافي، شيء خرافي. انزين خلهم هم ينزلون، خلنا نشغل اللعبة، نفتح عليها طابور، بنحط لهم دكاكين. حاطين لهم دكاكين يا جماعة. خلي تعال صح ما حطينا لهم نحن شوارع. Okay شوارع مظللة للمبايع، اماكن حلوة يعني. مش ما حطينا لهم شوارع، sorry ما حطينا لهم ظلة، خليني اكون واضح. يا حبيبي تعال انت وياه. ايوه وكده نجيب هذا. ونحط لهم ظلة ثانية في الدرب. أنا على الدرب هذا زين رحمتهم حطيت لهم ظلة يعني، بس اللي بيمشي للعبة هاي والله انه مسكين، والله مسكين يا جماعة. Shop collection نبى هذا؟ لا نبى هذا. تخيلوا واحد يصير فوق ناس يسحب فلوس، شو بسوي بحياتي انا؟ ببهدل حياتي انا. والله هذا تدمير حياة. خلينا نحط له ATM. خلينا نوسع الشارع هذا. shrink لا اقدر اوسع مكانه؟ لا، لازم امسحه. خلونا نمسحه. كبر الشارع هني. كبر الشارع 8 لأنه صبر، هذا مش بالطريقة هاي. حطي شارع أول. church vendor has تو في واحد استقال عندي، خله يستقيل بيجيب غيره. حطيت دكاكين هني. في حد بي؟ وبالله عليكم بتكملون لي فوق؟ بالله عليكم. لحظة خلينا حتى موظفين. والله ما اظن يكملون لي فوق، خلينا نشوفهم يطلعون فوق. لحظة لحظة، هني كم؟ 7 1 4 5 6 7 8. park management نبغى two securities فوق. عندهم staff restroom برايهم يعني. حطينا two mechanics. A thief have been caught. كفو، واحد كان يسرق الناس زخوه. متعود على ال escape. Skyline وينهم؟ اي وحدة هاي ولا وين؟ اظني هاي. من زين. حبيبي يا حبيبي، والله عليكم لياقة. شوفوا الانجليز كيف يمشون. في حد بعد جاي؟ في ناس بتي، بس كيف ينزلون؟ كيف ينزلون؟ عندي 1000، قريب 1000 واحد بالحديقة. في مراهقين 330، في كبار 355، في family group 373. يصرفون اكثر شيء على ال coaster وال ride average. Okay nice nice nice. مراهقين شيء يصرفون على الهدايا. اشتري حق ال girlfriend. انا ما قلت شيء. ها 42 minutes average time in park 42 17. يبغانا شوي نزيد ال average time. خلينا نحط scenery فوق هني، فوق يبغالنا scenery، بس لضيق الوقت، لضيق الوقت لازم نحط شيء جاهز. اوه Order of the Queen، ها حطيناه يا جماعة. Planet Coaster هني، والله زين بيكون ترى، شغل متعوب عليه يبين. Reported victim insurance secure view guest happiness. زعلان. Energy زين، خذ لك Red Bull، كل مكان فيه Red Bull. اوب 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 اوب، هذا وصل. وصل. في احد وصل طابور؟ ليش؟ خلينا نشوف ليش. I hate this job, I quit this stuff. Building is too far away or not by time I get there. بس انا حاط staff building كل مكان، في كل group هني في staff building. شوفوا، مش ان هذا هني في staff building، هني في staff building، هني في staff building. عندنا شو اسمه مليون staff building. غريب انه هو زعلان. Energy zero، شو اسمه zero، happiness zero. يبغاله scenery عيل. والله scenery اكبر عن هذا ما اعرف شو. تعال عندنا ظل نحن صح؟ بيكون حلو وايد اذا حطيت ظل هني. شوف ايوه، Nice، هذا nice، وايد nice، وايد nice. بس للحين ما حد وصل هاي ترى، للحين نحن عالقين فيه. انزين لحظة، Fairy Youth Mountain يلفون على الفاضي ما ينفع. حطي خيام هني، يعني شو بيكون عايش هني غير الخيام هاي؟ الغجر، الغجر هم الهيبيز، اكثر ناس يكونوا عايشين في الاماكن اللي انا اعرفها، يعني بيكونوا عايشين هني فوق الجبال. Dragon Whispering Scene، هذا فنان هنا يكون. قد جاء الفارس المغوار في أعلى الجبال، الدرج المصنوع من أمراء ملوك الملوك، وهم الذين صنعوه. انزين شوفوا هني كله في ليتات، بس بعد ليت شارع يبالنا. هني market stalls. اوه اوه اشتغل. لا خلنا نشوفهم، خلنا نشوفهم، خلنا نشوفهم، خلنا نشوفهم مستانسين كيف. كم واحد داخل؟ وينهم؟ وين الناس اللي المفروض يكونون داخل؟ يا حبيبي ما في حد داخل. ما في cinematic تعبان حق هذا. Scenery rating، I don't have any scenery اصلا، ما في scenery هنا اصلا، كبره ما في scenery. انا اشوفه تعبان ميت. Fairy fountain هاي عايشين عنده. هاي شو؟ Nice، بس مو بيركب عليهم، لا مش ممكن. هات وصلوا، وصلوا هذول، ها تشوفونهم متى يمشون؟ والله مساكين. بس في دكاكين فوق، بس ما ظني يكفي، فبحط هني shops. شو بسوي؟ بحطي fairy drink stall، بما انه كله fairy theme حطيت انا فوق. حطي coffee، عندك fairy town food stall. زين لحظة لحظة، هذا وايد عود. نبغى food. ايوه هني اعطيني الطريقة هاي. نبغى information. اللي يدخل اول شي هني لازم يشوف شو information. لا ما ينفع هني. Okay كذي احسن، مو مشكلة يعني، حتى لو في hump شوي، بس مش انه هو على الكسرة واقف، ما ينفع الكسر يوقف. على اساس الناس اللي تجي هني تحصل اكل بعد، و toilet بعد لازم. وزار building shops and facilities toilet fairy village toilets. صبر حتى هذا. هذا هني حطيه. نبغى مكان يمرون على التنين فيه، مكان يمرون على التنين. Okay حط path. ابى مكان يمشون فيه، عرفتوا؟ ما اعرف كيف اوصل الحين في هذا، بس من الممكن ان اشيل هذا اصلا من هني. خلني احط اي مكان هني، okay، واكمل ال path مالي. وعقب اشيل هذا، احطه مكان ثاني، وامسح هذا ال path. شوفوا كيف نستغل الاماكن، يعني نسوي management شوي حق المكان هذا. يالس يخسر لان ما في مكان من بيمشي له هذا. يمكن في المستقبل يمشوا له، ما اعرف. هو حلو لو كان في system مواصلات في اللعبة. والله في ناس جاية، في ناس جاية، في ناس وايد رايحة، بس اظني منتهية. Okay، في الدرب بحط دكاكين بعد. صبر، خلنا نشل الشارع هذا. زين، نسوي الشارع بو هذا 8. زين، وين بدكاكين لهني؟ وين الدكاكين؟ Multiple selection duplicate، لأن الموظفين مالي حتى الزوار ترى بيتعبون. 100. خليهم يريحون في الدرب، يعني هذا الحين المفروض انه يريح. Go rest يا اخي. انزين روح ريح، انا قلت لك لا تريح. والله دلوعين بعد. المهم هاي كانت حلقتنا اليوم واطول درج في Planet Coaster. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.